رسول الله خليفة الخلافة سلام عليك إمام زماننا دعاء إمام زماننا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كل وليك حجة الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه ساعتي وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك توا برحمتك فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وآل محمد